مساء الخير على الجميع. اليوم بغيت نجرب معكم وصفة جديدة ترند على مواقع التواصل والتيك توك. نقدمها معكم بطريقتي المختصرة والمفصلة، كيكة الأكواب الروسية، واللي غناخدكم بكل تفاصيلها، واللي من الممكن كذلك أنكم تقدموها كمشروع. وقبل ما نبداو الفيديو ديال وصفتنا لليوم، فما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم كل جديد، ولايك للفيديو. بالاول غنبدا بمقادير ديال تحضير الكيك. مقادير وحده اللي غنحضر بها جوج الانواع ديال الكيك، كيكه ديال الفاني وكيكه ديال الشوكولا. غنحتاج الاربع بيضات، ويمكن لكم يعني تنقصوا المقادير على حسب الكميه اللي بغيتوا توجدوا. وكذلك عندي جوج كيسان ديال الحليب الدافي اللي وضعت عليها معلقه ديال الخل باش تروبوا بهذا الشكل هذا. وعندي 4 ديال الكيسان ديال الطحين ديال الدقيق، وكاس ونصف ديال السكر، وعلى حسب الذوق تيبقى السكر بطبيعه الحال. وغنحتاج كذلك 3 معالق متوسطه ديال بيكنج باودر اي خميره الحلويات، وعندي كذلك كأس ديال الزيت. بالاول غنوضع البيض وغنضيف ليه السكر، وغنحتاج نخفقهم جيدا بالمضرب، سواء بالمضرب اليدوي او بالمضرب الكهربائي، وغنخفقهم جيدا حتى يتجانسوا مع بعضهم. ومن ثم غنضيف المكونات السائله الثانيه. غنضيف الزيت، ومن ثم غنضيف الحليب، وكذلك غنضيف 2 المعالق ديال نكهه الفاني، النكهه الرئيسيه. غناخد المقادير الجافه، الدقيق اللي غنضيف ليه البيكنج باودر ورشه ديال الملح، وبالتدريج تنضيف الدقيق على دفعات. تنخلط كل المقادير مع بعضها حتى تنحصل على خليط بهذا الشكل هذا، وغنقسم الخليط ديال الكيك على 2 ديال المرات. الجزء الاول غنحتفظ فيه كما هو بنكهه الفاني، والخليط الثاني ديال الكيك غنضيف ليه معلقه كبيره ديال الكاكاو المر، وغنخلط شاصيه ديال نسكافي او اي قهوه سريعه الذوبان باش تنحصل على نكهه القهوه والشوكولا. ويمكن لكم كذلك تختاروا اي اضافات ثانيه، اي نكهات ثانيه اللي نتوما يعني تفضلوها او اكثر. او يمكن لكم كذلك تحتفظوا بالخليط كامل بشكل كامل، يعني فقط بنكهه ديال الفاني. بالنسبه ليا غنستخدم صينيه فرن كبيره واحده اللي غنوضع عليها ورق ديال الزبده، وغندهنها بالقليل ديال الزيت، وغنحط فيها الخليطين ديال الكيك. وكذلك اللي بغى يستخدم 2 ديال الصواني كل على حده فغيكون من المستحسن، ولكن بالنسبه لي هذه الخطوه هذه كانت جريئه وفي نفس الوقت كانت مختصره. غندخل الكيك ديالي للفرن على 180 درجه فقط للرف اللي بالاسفل. واول ما ينضج، يعني اول ما يستوي الكيك، غنقلبه بالعود ديال الخشب بهذا الشكل هذا. فإلى العود ديال الخشب طلع نظيف، معناته ان الكيك صار جاهز للاستخدام.
وغنحتاج كذلك للاكواب ديال البلاستيك اللي تجي على هذا الشكل هذا وتتباع في محلات ديال لوازم الحلويات. وغناخد قطعات دائريه ومتوسطه وصغيره على حسب القياس ديال الكاس البلاستيك اللي عندي، او تقدروا طحنوا الكيك في محضره الطعام وتستخدموه مطحون، فتناخد على حسب هاد القياسات هذه. فقطعت الكيك اللي عندي بشكل كامل بهذا الشكل هذا، اما باقي الكيك فحطيته في محضره الطعام وكذلك حتى هو غنستخدمه. وبالنسبه للفراستينغ ديال الكيك اي الكريمه، بالنسبه لي انا استخدمت كريمه ديال العبار اللي تتباع بلا نكهه ولا سكر. غنضيف ليها السكر وكذلك نكهه الفاني وغنخفقها جيدا. وغنضيف الفراستينغ ديال الكيك واللي هي اضافه اختياريه 250 غرام من الجبن الكريمي اللي تيخلي الفراستينغ ديال الكيك افضل. انا بالعاده تنستخدم جبن كريمي منزلي، غنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف تحضير جبن كريمي منزلي. او هاد المره هذه استخدمت هاد الجبن هذا اللي متوفر في الاسواق المغربيه وممتاز. غنقسم الفراستينغ وغنضيف ليه عده الوان ونكهات، ويمكن لكم كذلك تستخدموا الكريم شانتي والكريمه السائله. غناخد كوب من الاكواب الورقيه، انا مصباح وانا تنقول لكم بالبلاستيكيه، تنعتذر على هذه النقطه. وغنبدا نشكل طبقات الكيك اللي عندي. اول طبقه غتكون ديال الكيك اللي غنضيف ليها مربى ديال الفراوله، وثاني طبقه غتكون كذلك ديال الكيك اللي غنضيف عليها الفراستينغ ديال الفاني اي الكريمه، وثالث طبقه كذلك غتكون ديال الكيك اللي غنسقيها. ومن المفروض اني نسقي الطبقه الثانيه من اللي قبل منها، ولكن ماشي مشكل. واخر طبقه غنضيف كذلك مربى ديال الفراوله والفراستينغ اي الكريمه وغنفينيها من الفوق. وراه يمكن لكم تستغناو او تضيفوا كما بغيتوا، وكذلك يمكن لكم تنوعوا يعني في الاكواب، ماشي غير نوع واحد. بالنسبه ليا هذا الكوب يعني ديال نكهه الفراوله اللي درت اللي استخدمت فيه مربى ديال الفراوله، والكوب الثاني غيكون عباره على الكيك ديال الشوكولا ومكسرات بالكراميل. بالنسبه للكوب الثاني انا استخدمت الكيك ديال الشوكولا اللي ضفت ليه مكسرات بالكراميل، وغنضيف كذلك الكثير من صوص ديال الكراميل، وكذلك غنضيف طبقه ثانيه ديال الكيك ديال الشوكولا، وهكذا حتى تنسالي الكوب يعني حتى تنفيني الكوب اللي عندي. ويمكن لكم كذلك تضيفوا قطع ديال الفواكه مثل الموز ولا الفراوله او لا، يعني يمكن لكم تستغناو وتبدلوا وتشكلوا كما بغيتوا في هذه الاكواب هذه على حسب الذوق والرغبه ديال كل واحد.
تنستمر بنفس الطريقه في هذا الكوب هذا وباقي الاكواب غنكملها بالكيك اللي طحنت في محضر الطعام اللي بقى من بقايا الكيك اللي بقات عندي. واللي بغى يستغنى على الخطوة الأولى أنه يقطع الكيك على يعني أشكال يعني متوسطة أو صغيرة على حسب الكوك في الكوب عفوا، فيمكن لكم فقط أنكم تاخدوا الكيك وتطحنوه في محضرة الطعام، فغتكون كذلك طريقة مختصرة وبنفس النتيجة الأولى. واخر جزء وهو التزيين الخارجي. بعض الرسومات والتزيينات اللي في الحقيقة ما كانتش مرتبة في عقلي وكانت عفوية وبسيطة. حاولت نعطي كل كوب شكل وزينة وبنفس الادوات اللي كانت عندي، مثل الصوص ديال الشوكولا وباقي الالوان ديال الفراستينغ اي الكريمه. بالنسبه للناس اللي ما غيعرفوش كلمه الفراستينغ تتقال الكريمه اللي تتزين بها الكيك. والبعض منها حكيت فوقه كذلك قطع ديال الشوكولات بالابيض والاسود وعطيته شكل، ورسمت عبر وجمل معروفه مثل هابي داي، لافيو، بنفس هاد العبارات هادي. كنتمنى اني نكون انستكم وفدتكم. بالنسبه ليا كانت هذه اول مره تنخدم هاد الوصفه هذه، فهي ترند على مواقع التواصل الاجتماعي تيك توك. قدمتها بطريقتي البسيطه والعفويه، ووصلنا لنهايه وصفتنا لليوم. الى الفيديو القادم ان شاء الله. ولو كنتي اول مره تزور او تزوري قناه فانا شيماء، ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم كل جديد، ولايك للفيديو.